Bonjour la famille, c'est ma première vidéo sur YouTube. Je voulais pas commencer avec ça, mais bon, je dois commencer avec une chose. Bonne année à tous mes amis Amazir, ils se reconnaîtront, mes amis proches, et tous les Amazir du monde. Est-ce que c'est marqué à tous mes amis? Je vous aime. Bon, moi je suis quelqu'un qui aime bien vivre, qui s'éclate, qui sort, qui fait la fête. Mais là, je voulais pas démarrer mes vidéos avec une vidéo que j'ai vue hier, l'Inir Vetnichoui. Il y a 18 ans que j'ai quitté le Maroc. Et les Marocains, ils ont une mentalité, pas tous, je l'espère, pas tous, mais qu'ils aident le genre de gens. Il faut qu'on leur parle, qu'on les éduque. واحد السيد عنده ديكم الفيديو دغيا دغيا 2 مينوت ومن بعد غادي تعرف هادشي غندير ليه كاتالوج في الروضه شوف كاتالوج كاتالوج في الروضه يا بابا كاتالوج في الروضه راه بزاف باش الناس ميتين وندير لهم كاتالوج عيطني على السيد الحسن تيفان فاضل ما غنكملش في الفيديو ولكن ما فهمتش وي هو داير كاتالوج في ال... في ال... في ال... في المقبره راه تيقلب على رزقو الى تروفي ان كرينو راه عنده سيت ان سيرفيس عرفتي العائله العائله لاد دو لا فامي لو سيرفيس اللي يدير لهذيك العائله اللي تجي ولي تتوفى لها شي واحد وباقا مسكين يلاه تتقلب تتفكر كلشي دايخ وباغي يبنيو هذاك القبر ديال داك السيد وصابوا واحد واقف مسكين واقف بالكاتالوج وتيبيع الثمن بغيتي ما تبغيتيش ما تبنيش القبر للسيد شوف انت الجهد ديالك ما سي سي ولو بوزوان ديال السيد هذا الى ميتي على مالو هو كره يبيع يدير كاتالوج ديال لوي فيتون ولا غوتشي لا هو باغي يدير قدر اللي قادر عليه هو مول الجليج مول الخام مول شي با النقش مول الزرع اللي تيدير ذاك الورد اللي تيدير فوق القبر سيتو زعما علاش بنادم غادي يقول ليه واه علاش تدير الكاتالوج السيد الى تروفي بيزنس راه بعدا هو لوي راه فاق الصباح و تيقلب على خدمه وباغي يخدم بعدهم البشر